بسم الله الرحمن الرحيم. راح ان شاء الله عن boss اللي هو Bull Bearing. طيب، هذا موجود في منطقة ال Lemon Cave، واحدة من ال artist shacks. طبعا ال boss مرة سهل. اي يا بابا، بس اح، اي لا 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 لا، ما ابغى اموت، ما ابغى اموت. نهيل. لا، طبعا boss سهل مرة هذا، بعد ما صرت طبعا يعني easy. وهذا الشيء اللي يعطيني اياه.